نجيكم من الاخر، وتشفرت ومشى ليا الذهب. ويلي ويلي ويلي، بحال اختي كتوصيني. ومشى ليا الذهب، زبالة ديال الذهب، مشاو ليا les visons، مشاو ليا السيكان، مشى ليا المونه ديال رمضان وتشفرت. ايوا حاجتكم ما جيتكم العيالات. دابا هذيك السيدة لاله، واحد السيدة من الخدامات اللي كانوا عندي، مع الاسف الشديد قررت انها تجني على راسها، قررت انها دوز العواشر ورمضان في الحبس بوحدها. ما درنا ليها لا بيدينا لا برجلينا، ما قلنا ليها لا زيدي الحبس ولا حطينا عليها باطل. هذيك السيدة كانت كتشفرني مده طويلة وما عمرني ما عقت، حتى لواحد النهارات جاو عندي واحد الناس بحال وجهكم، بغيت نمشي لل coffre ديالي نهز اللويز، اللويزه من اللويز اللي عندي، من اللويز اللي جا معاه لدوير الزمان، من اللويز اللي كان عندي من زمان الزماني. ناض لاله هذيك السيدة درت فيها الثقة ودخلتها لداري وعطيتها سوارتي وفتحت لها داري وعطيتها ماكلتي ونعستها في فراشي ودرت فيها الثقة نيت. خورتني احسن تخويره ودرت لي احسن شمته وقلبتني احسن تقليبه، ولقيت هذاك الشيء اللي دايرة لدرجة صدمني، ما عرفتش شنو نقول. اكتشفت باللي نهار فاش كنت كنقول لها شكون اللي خدام عند الاخر، وكانت كتقول لي انت اللي خدامه عندي، بالفعل انا اللي كنت خدامه عندها، بالفعل انا هي اللي كنت الخدامة ديالها، بالفعل انا هي اللي كنت الدمدومه في l'histoire. مخرتني على مده 5 ديال الشهور، شفرات لي كلشي، حتى من المونه اللي كنت كنتقدى شفراتها ليا، حيت انا انسانه ما كندخلش كوزينه وما كنشوفش اشنو كاين، وانسانه كتصيفط لي la liste بحال شي راجل مجوج بك، كتصيفط لي la liste نتاع les courses شنو خص، وكنصيفط انا الشيفور كيجيب ولا livreur كيجيب وكيحط في الدار. مع الاسف بتفرشها ريحه، هي اللي بتفرشها. نتوما كتعرفوا حنا les influenceuses كنوجدوا دائما المال السايب كيعلم الشفرة، عندك الحق. دائما حنا les influenceuses كنوجدوا ال reels ديال العيد اللي غادي نحط لكم في العيد، شنو بغينا نديرو، comme parfum، comme دهيب، comme لبيسه، comme c'est المحتوى ديالنا، ماشي باش نبانو على الناس. ناض سيدي مشى لي الذهب، عمرني ما كنت غادي نساق الخبار باللي غادي يمشي لي داك الذهب، حتى كنت بغيت ندير واحد ال collier وجات عندي واحد السيدة، المهم هذا حيتيات، ومشيت للكموسه ديالت اللويز اللي كنت مخبيه لدوير الزمان. نض هي وبكل برودة دات لي اللويز. مشيت كنحل ال sacoche ديال اللويز كنلقى manque كبير فيه، كنقول ما يمكنش كاينه شي حاجة، كنقول كاينه شي حاجة. نض اكتشفت هاد الشيء انا، وكنقول انا مستحيل شكون بيشفرني. نضت انا والله شاهد راقب عليا، قلت انا غادي نجمع اونطوي، حيت انا ما كي حتى حد الجن كحل ما كيعرفنيش فين ساكنة وما تعرفونيش كي كنعيش في داري، من غير انكم كتعرفوا هاد ال live اللي كتشوفوا. نضت قلت لهم شوفوا كاينه اختي وراجلها وبنت اختي وبابا وصاحبتي وراجلها وخدامتي والبنت عايشه وواحد السيدة اللي كتدخل عندي. هاد الناس كلهم عزاز على قلبي، هاد الناس كلهم ما يمكنش بدل ما تكتبوا بلاتي دابا نقول لكم coffre نقول لكم كلشي، هاد الناس كلهم ما يمكنش انا نجرب يديهم الكوميساريه. فقط وقلت لجمعتهم في التليفون وقلت لهم قدر الله ما شاء فعل عليا، انا ما غاديش ندوي باقي في هاد الشيء هذا، وغادي نسد ال coffre ديالي، لانه ما كنتش كنسد ال coffre ديالي بالشطنه اللي عندي. المهم ناض لالا جا واحد النهار، دازت من ورا هاد l'histoire 4 ايام بالضبط ولا 3 ايام، كنشدها بيني وبينها وشديتها في هاد الصالون، قلت لها خديجة فلانه. المهم دازت عندي خديجة الاولى وخديجة الثانية وخديجة الثالثة وخديجة الرابعه، باش ما نظلمهاش في السوشيال ميديا، خليها تظلمات بما فيه الكفايه، رغم انني ما ظلمتهاش، انا ظلمت راسها براسها. قلت لها عافاك الا كنتي انتي، قلت لها انا فلوسي كنضرب عليهم تماره، واكثر واحد كيعرف بلي كنضرب عليهم تماره هو انت. كتشوفيني رجليا كي كندخل بهم وحالتي كي كنعيش بحال الكلب باش نوفر هاد العيشة اللي انا كنعيشها واللي كتشوفوني نتوما فيها. قلت ليها الا كنتي انتي، انا واقسم بالله ما غنأذيك من غير ردي ليا اللويز ديالي وسير الله يعاونك. قالت لي تتحلف وتتقسم وكتهز القران وكتحطو فوق وجهها. كنعيط لاختي كنقول لها نسيمة غادي يكون شفار دخل ودا لي اللويز، ما يمكنش هاد الانسانة تشفرني، ما يمكنش انسانه كتعطيها 4500 درهم وكتعيش بوحدها في الدار، ببيتها، بدوشها، بحمامها، بماكلتها المخيره، بشرابها، ما كنتحاسب معاها في حتى حاجه. الشهر كله انا مسافرة وهي الشهر كله وهي مبطخه في الدار، ما يمكنش. واش ما عرفتش باللي كاين الحبس؟ واش ما عرفتش باللي غادي تشد؟ المنساب كيعلم الشفرة. oui c'est vrai. مشينا شدينا الطريق دخلنا لكازا. انا جاية قلت لها شوفي كنحس بالغدر. قالت لي، طاحت لي على رجليا، قالت لي اختي سكينة بيتي لا غدرتك ما يخرجش ليا هاد رمضان على خير، بيت انا الشوعه ديالت. شوف قالت لي mon mec، ma famille، tout ce que tu veux. كنقول انا هاد السيدة ما هاديش تكون شافره. داك الوقت ما ديروش كاميرا، دابا داروا الكاميرات في الطواليت. ناض لالا مشينا وقعت لك السيده، دخلنا تنقلب على un parfum باش تعرفي ربي الا بي يفضحك ولا بغاي يصيفطك 4500 كتاخد بنت الحرام الا بغى يصيفطك. قلت لها شوفي انا هذوك اللويز راه غير اللويز انا اللي درتو. قلت لها انا راه خرجت من الحبس يد ورا ويد القدام، انا اللي درت الفلوس ماشي الفلوس اللي داروني، وانا ماشي بلت الفلوس، وغيدوز قل من هذاك الشيء اللي درت به هذاك وغادي ندير كثر من هذاك اللويز. قلت لها وانت كتشوفي كنكون جالسة والخير ما كتعرفيش منين كينزل عليا. اش قالت لي؟ والله ما انا. قلت لها امنت بالله. قلت لها تصنت، انا راه بوها ليا وراه هذا اللي دا ليا راه يبان يبان. مشيت كنقلب على le parfum ديالي، c'est un coffret اللي عطاتو ليا la maison ديال The Merchant of Venice spécial pour moi ك influenceuse و ك revendeuse ديال le parfum، وبغيت ندير به ال reels ديال العيد. كنوجد اللبسه ديالي، كنوجد les bijoux ديالي، كنوجد حتى لهنا حنا خوت، ما كنلقاش le parfum، كيطير le parfum. وانا نعطيك مليار وتهزي لي عكر نحيد عليك حوايجي، انا هكا دايرة. هنا قلت لهم المخزن خصو يدخل وانا ما غاديش نسكت. ونهاد صاحبتي وقفات في هاد les détails. نهاد ما تبقيوش تسميوها نهاد، سميوها المحقق كونان، الله يخليكم. المحقق كونان هو نهاد. طلعوا لي نهاد، طاقيوها ليا، طاقيوها ليا، تطلع بلاتي يطلع المحقق كونان. كوم l'histoire غادي تهبلكم، l'histoire غادي تنسيكم في الخدامات اللي يجيو منهم. المحقق كونان. انا ما مساليش، وليت كنقول لها انا الشفار بيناتنا، حيت انا قلت الشفار دخل من برا ولا حتى الله عطاه. منين انا وليت كنقول كاينه شي حاجة، منين مشات الريحة وليت كنقول انا باللي الشفار في وسط منا. نهاد التحقي المحققه كونانا. نهاد قالت لي نوني، قلت لها انا ما مسالياش، والبوليس والصداع والوكيل ولا شدوا هاد الشفر بيدوه للحبس، وانا حلفه وقاسمه بيميني ما عمرني نصيفط شي حد للحبس. وكنقول انا ما يمكنش ليا انني نصيفط شي حد للحبس في حياتي. شوف كاين واحد البعد، كل البعد. المهم مشات نهاد لويز والريحه لا exactement. لويز لويز دوزتو، الريحة ما كنتش باغي ندوزها. ناض لالا هزيت هذاك، هزات نهاد المحقق كونان، مشات دارت déclaration بال groupe كامل. الشرطة في خدمة الشعب، برافو البوليس، بلا برافو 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 برافو. جلسات جاترونا مدوزه انا عامين الحبس، ما نقدرش على داك الشيء، انا ما نقدرش، انا ما نقدرش، انا ما نقدرش. ما كنتيش كيجيني النعاس والشفر بيناتنا. نهاد ما كانش كتنعس، انا كنمشي كنخدم، كتقول لي سكينة، كنقول لها نهاد يتجمع هذا الموضوع، ولكن شفرات ليا الريحة والله. هي نهاد تقول ما يمكنش، كنقول نهاد راه شفرات ليا الريحة، والريحه انا بنديرها في ال reels. شوفوا لي وبنت الحرام. قلت لها انا نهار كنت غادية لطنجه وقع هادشي البنات، قلت لها انا صليت الفجر وجلست هاد الجلسة اللي جالسة، قلت لها فلانه الله يرحم لك بال الوالدين، انا نبوس لك راسك ما تخلينيش تمشي للحبس بشرطي، انا مزوقه لك في الميمه ما تخلينيش، راه ما نبغيهاش لك، راه القانون راه كبير، راه ما يمكنش، راه شوفي. قلت لها راه خيانة الامانة والسرقة، شو مول الدايبي اللي شرا. تطيح ليا فوق الزربيه الصلاة البنات، وكتحلف لي بيمينها بلي ماشي هي. واش هاد الناس ما كيعرفوش بلي الله الكرامة ديال الانسان غتخرج؟ واش ما كيعرفوش الله؟ وانا كنقول لها اسوكي فلانه الله يرحم لك بها الوالدين، الله يستر عليك، تسيري اختي الحبس في شرد وحده اخرى. فقت الصباح انا مشيت لطنجه خدامه كندير les stories في la vente ديال طنجه. فقت الصباح هي مع الصباح، parce que الشفار هكا كيتعامل. انا نعاود لكم الشفار كيفاش كيتعامل، كيحلف، كتلقاه هو الاول غادي بيشهد، هو الاول غادي لل commissariat، هو الاول غادي بيدوي، هو الاول شاهد، هو الاول وقاف باغي. وكتفيق في نهاد، نوضي اختي نهاد نوضي. قالت لها نهاد راه اختي، حيت انا اختي ونهاد كلشي داز في التحقيق. وتتعيط اختي قالت لها ايوا شنو بغيت ندير لك الفطور، خصنا نمشيو ندوزو هادشي ديال البوليس ونرجعو، راه انا اختي سكينة وصاتني عليك باش نصاوب لك الفطور وهذا. اختي مريضه مسكينه ومخليه راجلها، وحنا ماشي من النوع اللي كنتزوجو نخليو رجالاتنا، وراجلها كيتقطع وبنتها في المدرسة، وجاية اختي تجرف ديك الرجل ديالها ومريضه، ونهاد خليه راجلها حتى هي، وضيعات لينا بنت الحرام جوج السيمانات نتاع رمضان الله ياخذ فيها الحق. وحنا في كوميساريات وفي الولايات وفي ولايات الامن وفي الروينه وفي الزمر الويل الكحل. ناض لالا جلسات، جا عندها البوليسي دوا معاها، قالت لي ما تهضرش معايا ها البصمات، parce que هي كانت كتسمع غير البصمات، ما عرفتش باللي. تحية للسي الحموشي، تحية كبيرة وشحط. ناض ديال لالا كتقول البوليسي بكل وقاحه ها هما صباحي ما تهضرش معايا، دير ليا داك اللي مقرا المكلخ بحالها بحال تواصلها بحال جدودها بحال حياتها، بيخرج مني دابا هذيك الشريرة بنت المدينة موصيها باللي راه واخا يديروا بصمات البوليس وداك الشيء راه ما كاين ما نديو منها. هادي الهضرة داك اللي موصيها اللي مصيفطها تشفر، حيت en gros de gros حبيبات ديالي تعرض للسرقه من طرف عصابة اللي هي وراجلها اخت وصاحبتها وراجلها، هادو دازو في حالات صراح، حيت انا bien sûr ماشي انا اللي درت الدعوة. الدعوة دروكا بتدار من تو جديد، والملف بيتحل من تو جديد. لانه فاش جلست في داري هاد الايام اللي كنقول لكم عندي ما يدار في الدار وكنغبر عليكم، لقيت les visas ناقصين، الصبابط ناقصين، السكن ناقصين. دخلت لكوزينتي، الحوايج اللي نتوما شهدتوا عليهم شريتهم من عند مول الهري. عقلتو فاش جا بابا، فاش شريت المونه لدارنا وداك الشيء، لقيت عندي ثلاثة البيضات الله يخليكم وجوج حكاك ديال الطون. شريت 12 الباكيه ديال الطون، كل باكية فيها 10 pardon، كل باكية فيها 12 دوك التروسه، حيت انا كناكل الطون. لقيت الدقيق ما كاينش، الزيت العود ما كاينش، لقيت البارفان اللي دات، لقيت رامياه فوسط les escaliers ديال ال secours، وخاشيه في وسط الخردات تمايا، ولقيت كلشي مشى. لقيت الكيسان الكريستال ما كاينينش، لقيت الماعن طايرين، لقيتها مخوراني تخويره 5 5. برافو برافو. لقيت الماكياج ما كاينش، لقيت الكريمات ما كاينينش، les بارفانات ما كاينينش. ويلا اليوم دخلت لداري تمراكش، غدا bonne heure باش نقلب شنو خاص، وما غنعرفش اشنو خاص، parce que انا بيوتي محلولين، ذهبي مشتت، كلشي مشتت. هذا باش اختي جات دارت les caméras في الدار، دارت المسائل les alarmes، دارت les coffres، دارت عاد باش سدينا، عاد باش فقت توصلت 34 عام. زيت العود باح اللي خلا. لقيت السيدة، مشيت قبيلة كنت بغيت نطيب دابا، لقيت ما عنديش قطرة زيت العود. انا اللي زيت العود كانت كتفرق من داري. لا لا، انوضي ضربي دوره في دارك وشوفي خدامتك اشنو كدير. كانت كتصلي حدايا وتقول السلام عليكم، تنقول حمدك يا ربي وشكرتك. شحال من تسافيره انا سافرت في هاد 6 شهور، 14 تسافيره برا المغرب. جمعوا هاد 14، حسبي فيها كل تسافيره فيها سيمانه 5 ايام. شحال خدمات هاد المراة؟ كل تسافيره هاني تندوز انا النهار في الدار. ايه البنات، لقيت شوفوا بالشمته سديت عليا واحد النهارات وجلست كنبكي كنبكي، كنقول انا شنو درت ليها، ما عرفت نسامح ليها. الله ياخذ فيها الحق، كرمات ذنوبها عليا، كرمات هاد العاتق على ذنوب على كتافي، كرمات هاد رقبتها على كتافي. الله ياخذ فيها الحق، الله يجيب ليها شي حاجة اخرى من غيري انا. مغربية هادي، c'est de ma faute. لقيت كلشي هزاه ليا البنات، ما رجعت حتى شي حاجة. مع الاسف، مع الاسف التحقيق باقي غادي يتحل وبادق التفاصيل، لانه انا باقي ما مشيتش درت la plainte. انا هي كدوز ب la plainte ديال المحقق كونان، باقي la plainte ديالي انا اللي غادي تكون ان شاء الله هاد السيمانة عند وكيل الملك في كازا باش يعاود يتحل الملف، حيت هي كانت كتخرج تحت الدار وصاحبتها وراجلها والذهيب اللي شرا الذهب هو اللي خصو يتجمع، وراجلها اللي عنده الفراش وتكاد وتصاوبات وتشرات الدنيا والشهود، وما غاديش نسكت على حقي. وديك الساعة غير نعرف اشنو دات ليا بالضبط وغادي ندير لها التنازل، حيت يكونوا تواصله دروكا كيشوفوا فيا. غنقول لكم علاش غندير لها التنازل، حيت انا ما عمرني ما نتسبب. اعترفت bien sûr، اعترفت، راه مشات ديك الساعة للحبس، راه 48 heures كانت في الحبس، راه السيدة جنات على راسها، راه مشات للحبس، راه كتدوز الحبس في عكاشة جنائية. هادو عصابة تعرض ليهم، هادو خصني انا بعدا نمشي نحبر التوكل. شتي مسكينه بغات تلصق، بغات تلصقها لينا في حويشه la vendeuse ديالي، عيشه كتقفقف كتقفقف، انا ما كايناش، انا خدامه وكنقول لهم يا ويلي اش هادشي، اش هاد الكارثة، اش هاد الفضيحة، تنقول اش هاد الشيء، اش هاد الشيء. انا دابا غنقول لكم غنتنازل ليها، parce que انا ما عمرني ما غادي نصيفط شد الحبس. انا ملي مشيت داري الراي هذا الحق المدني غادي ياخذ ليها، غادي ياخذ المجرى ديالو، ولكن انا وبعزه الله وجلاله ما نسكتش على هذا الموضوع. تنعرف الذهيبي اللي شرا ذهبي، ونعرف اللي لبست ال Vuitton ديالي، ونعرف من اللي شرات سيكاني، واللي لبست صبابتي، واللي دارت ريحتي، ويتجر الجار والمجرور. وتواصلها جاو عندي وكلشي خاري بالخلعه وكلشي خايف، وهما كاملين باينة فيهم عصابه، حيت البوليس لقاو des Western Union كيتحول اكثر من 3 المليون في المدة وجيزه. وانا اش كنقول؟ فلوس مشاو ليا انا بحال حبي. فاش هضروا مع البوليس قلت لهم عندها فلوس كثيرة ما كتعقلش. ايه الا لا، انا كنحط صاكي ضارني رجليا وهي خدامه كتشكشط فيا. اخر نوبه عطاني راجل نهاد شي فلوس باش نديهم للبنكه. مشيت للبنكه، السيد جبدهم من البنكه، مشيت ديتهم انا للبنكه، لقيت ناقصه 50,000. كنقول انا ال banquier، تنقول انا صافي ال banquier، كنقول شي ال banquier ما حسابش ال banquier، كنقول انا ديالو هو ما عطاش ولا ديالي انا ما حسبش ولا اش غنقول لكم. تخورت البنات واحد تخويره العمر 9 اللويزات، وجابوا لي البوليس 2 اللويزات من عند صاحبتها. وانتوما اللي كتشوفوني انا فرحانة وهزه جليلي وكندور في لوطيلات كنفطر، ها رمضان كيدوزتو. غد ليه الصباح دارت كل شي حاشاكم تحت منها، وناضت مشات للسبيطار كتقول لهم قولوا لاختي سكينة تسمح لي حيت ما دوزاتش فيا شي حاجة العار. منين ما دوزتش فيك العار؟ شنو درت لك؟ شفتو نقول لكم واحد الحاجة، انا مستعدة نخلص حبسها ونخرجها نجيبها قدامي، parce que ما غاديش حتى قوة ما غادي تجيبها لي قدامي، حيت فات الاوان، حيت انا ما كنتش قدامها باش تقول لي انا اشنو من عيب درت فيها. هاد السؤال نتاع فرشات الصالون، اي bien sûr شرات لما كانت الصابون، بعدا هي مزوجه، هي خايبة ما كترسمش، بعدا هي خايبة والله تنتنمر عليها، هي خايبة ما كترسمش، ويمكن لا كون بغى يرسمها بيكاسو ما غاديش يرسمها، وداير الراجل صغر منها وباقي صغير soi-disant زوين عليها. المهم واحد الشليح الله يعمرها دار كيهضر ودريويش من دوك الشلوح دراويش، OK كيهضر في التليفون ديك الساعة فاش كانت معايا درويش، و effectivement هي مجوجه به الشلح درويش، عرفتي ليه الشلوح دراويش، والشلوح كيحشمو وراجلها كيحشم. واش راجلها م appliqué في هادشي ولا ما م appliqué ش هادشي؟ كيبقى للشرطة، وانا شرطه كتخيط وانا غادي نلبس. mais صاحبتها وراجل صاحبتها دازو في سميتو، دازو في سراح مؤقت. علاش دازو في سراح مؤقت؟ حيت هاد المعطيات ما كانوش عند الشرطة، حيت هاد المعطيات عندي انا بوحدي، حيت نهاد غير داتها باش انها زيروها البوليس اعترفات. مكلاني شي حاجة كيف والو. انا ما كنتش كندخل كوزينتي وما كنتش كنجلس في صالوني، وانتم كتشوفوا انا كنت كندخل من الدار طالاميس كراه دايرة عليا، وكندخل لبيتي كناكل في بيتي. بعد النوبات كتشوفوني كناكل في بيتي والطبله ديال الفطور، وكنت كنشوف الروينه وما كنهضرش. داكشي اللي تعرضت عليه من ديك السيدة، من طرف ديك السيدة، ما نعاودش لكم. بغيت انا غير نسولها انا اشنو درت لك، هذا هو السؤال اللي بغيت نسولها، هو انا اشنو درت لهاد السيدة من غير جبتها قدامها مشققين وراسها فيه القميل. انا اشنو درت لهاد السيدة؟ حتى حاجة. وتيدخلوا الحبس ودروكا حله فيا فمها حتى لهنا، صيفطاتني غلامور. انا مازال ما صيفطتكش، انا عاد بغيت نتقعد لك، انا مازال ما صيفطتكش، انا عاد بغيت نتقعد. انا القانون مازال ما مشيتش دقيت عليه. انا كنت كنمشي للولاية نفس الشهر حبيبه ديالي، انت اللي كنتي كتشوفيني انا دايرة وفرحانه وماشية. انا كنعيش واحد stress كيعلم به غير الله. نهاد قالت لك ما عرفتيش على اللوز الكركر. فاش كنقلبوا على اللويز جات نهاد قالت لها ما شتيش داك اللويز، هي تقول لها اوا اش من اللوز؟ قالت لها اختي سكينة جابت هي الكركاع، هو اللي جابت، ما جابتش اللوز. كتسرط علينا بنت المصبط، بنت المصبع. انا اللي بنت المصبط راه نيت، هي راه مرا الصراحه، انا اللي بنت المصبط راه انا اللي حمقى، حيت en vrai de vrai انا اللي حمقى. كانت كتفلى علينا، كنت كنقول لها واحد البارفان، كتقول لك ما قارياش. فاش شداو البوليس تليفونها، البنت كتكتب مزيان. انا السؤال اللي بغيت نسول هاد المرة هو اللي غادي نطلب للرئيس فاش وقفني ولا الوكيل ولا حاجة وحده، بغيتها وجهي في وجهها نقول ليها انا اشنو درت لك بنت الحرام الجاطرون. انا دوزت عامين الحبس، ما نقدش على هاد الشيء. انا بوليسي دروكا كنشوفو دايز كندير هكا وكنزيد. وقلت ليها الا كنتي انت، انا راه نسترك باش ربي يسترني في زلاتي. الا كنتي انت وراه عندي انا الشهود، راه الله العالم انا ما كنكذبش، نتوما عرفتوني ما كنكذبش، وكنقول الحاجة كما كانت، واللي بغى يعجبو يعجبو، اللي ما عجبوش ضرب راسو مع الحيط. قلت لها الا كنتي انت، انا راه غادي نسترك وغادي نقول لهم راه كان في ال coffre لداخل، وغادي نجمعو وغادي نطويو. لا اختي سكينة خصنا نشوفو، اختي سكينة خصنا نشوفو هذا اللي ظالمك. انت اختي سكينة خيرك علينا سبق كامل. اختي سكينه، اختي سكينة اللي دالك الله يدي ليه. وهز القران البنات، واش عرفتي بنادم هز القران؟ راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه بنادم هز القران وكيحلف بالقران. وانا كنقول لاختي انساو موضوعها، ما يمكنش. كتقول لي non انا ماشي انا، وانا كنقول لهم جبدوا لي هاد الشفر دا لي الريحه، وانا اللي بيا بيا هي ريحتي، وهي الزطرونه. انا هي الحباسه، وانا خرجت من الحبس عاد ما كنخاف من جنابي. دابا سكينة ونسمح لك. وحونيات قالت لها سكينة نسمح لك. اشنو قالت لها؟ بلاتي حتى انا قلت لها منكم سكينه. شوف نهاد سمحت ليها parce que طيحات لينا واحد، دارت لينا واحد المشكل. انا ما درتناش مشكل انا ونهاد، الشاجه دارت لينا مشكل، ازماتنا ما عرفناش، خلات لينا الصفر كندورو بجنابنا. ما عمرني ما تعرضت انا للسرقه، انا ما كيدخلش عندي البشر نهائيا، ما كيدخل عندي حتى شي واحد. انا ما كنحملش الناس، انا نقولها لكم، انا كنموت على المتابعين ديالي. انا ما عنديش انا الصاحبات اللي شتيها في داري، عرفي انا داخله انا القعقاع دارها روناتنا. وانا اصلا داري تاع هانتوما انا بوحدي دابا قفت عليا نجمع 60 وحده. انا داكشي ايام 2019 2018، دابا ما كنحملش انا شي وحده تجي عندي. انا فيا ندير العرايض وندير الطبالي وندير، كنحملش. انا كنموت على المتابعين ديالي. فاش كان علاش انا اللايفات ديالي كاملين انا كناكل جالسة معاكم، حيت كنحس بحال نتوما صحابي، كنعاود لكم voilà، حيت انا ما محتاجاش للناس، حيت البنات غدارات. كيفاش حصلات؟ انا نعاود لكم كيفاش حصلات. خص عاود ال live من جديد، انا غادي نسجلو. المهم بغيت نقول لكم ردوا بالكم، ردوا بالكم بزاف. انا الحمل سيليا، ردوا بالكم بزاف. عقلت على الورات اللي كنتي كتجيبي لدارك، انا كنت كندير كنجمع العيالات ونجلس نصرف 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 الصحابات، واللي ما نعطيها نشري ليها، واللي ما نشري لها نصفرها، واللي ما داكشي ما لايقش. اتقوا شر من احسنت اليه. ما بقاش بيت الخدامة، انا واش الخدامة؟ انا بيت الرون داري مراكش، وبيت نردخ الباب، وبتجي اختي بتجيب لي جوج خدامات ما كيعرفوني لا داري لا والو، بتجيبهم من السويقه وبتوقف عليهم اختي، بتجلس تما برجليها وبتجلس توقف عليهم، تيجمعوا لي داري، وبتمشي لمراكش عاوتاني لكازا، عاوتاني بيجمعوا لي داري. انا ما كناكلش نتشهي شي حاجة، انا كنطيب بنادم كنطيبو، انا قاده براسي راسي، ما باقيش بيت الخدامات. فاش كيكون عندي الخدامات كتكون واحد اللوكس عندك، ولكن بنادم ما فيهش الثقة. لا دابا درت القفوله قدك في البيت ديالي، كتقلع تدوزي حدا القفل كدير لك الكاميرا بشق. دابا نوريهم لكم بشق، وكتصورك وكتصيفطك ليا في الايفون. ما كاينش دابا كتنوي، هي تنوي دوزي من l'ascenseur عندي كيديروا لك بشق، اقسم بالله. ما همونيش انا البنات، ما همونيش الماديات. انا هاد المرة ما درت ليها والو pour de vrai. وكلتها وشربتها وما غاديش نبكي على هادشي، نبكي على هاد الاحاسيس عندي زايده، حيت الانسان ما فيش الخير، والله ما فيش الخير. وتخيلوا خسرتني واحد الخساره، عطيتها الفلوس شمتاتني، عطيتها الفلوس وقلت لها هاكي عطي لراجلك 40,000 ريال باش يتقيد في ال permis ونبدا. شوف واش نبي، عرفتي كنت دايرة معاها بقات فيا العشرة حيت ولفتها، كذبت عليكم ولفتها، وكانت كتمشط لي شعري، كانت حنينه فيا. ما غاديش نبكي، والله ما نبكي. كانت حنينه فيا parce que كانت كتعرفني امتى كنبكي، وكانت كتعرفني امتى سد عليا ومقلقه، وكانت كتجي كتمشط لي شعري، وكنت كنبكي على كتافها، حوايج اللي ما كنقدرش دروك نديرهم انا مع شي واحد، فهمتي. وكانت فهمتوا، كنت حنينه فيها، وكنت هي كانت اللي بقى فيا اكثر هتكون دب 20 مليون. اش بدي بعد 20 مليون؟ كان جات لعندي كان نعاونها في اشنو بغات تشري، واش فهمتوا؟ ضحكت عليا وكذبت عليا. والله دابا انا هضره ما هضره كتقول لي نوض تزمريني هاد، وهي كانت كتمثل عليا وانا كنت كنطيق داك الحب. انا ما كنحملش الغدر وما كنحملش الكذوب وما كنحملش الخيانة. Voilà تيحت la garde. كنت والله البنات كنت كندخل وكنقول كتسناني، واش فهمتوا اش بغيت نقول لكم؟ كنت كنقول كتسناني، وكنت كنقول كاينه، وكنت كندخل كنشري ساندويتش، نشري جوج، surtout في مراكش. ما كان خسارة الافراط في العطاء. كنت vraiment ونساتني وجات بنتي، فهمتوا واش بنقول لكم؟ حيت انا attachante، انا دغيا كنت attachée ودغيا كنتقول، واخا كندير فيها ضد الفهم. وفي الخدامة ما كانتش محتاجه انها دير لي هادشي، فهمتوا؟ ما كنتش مخلياها دير لي هادشي. نيتي غلبات نيتي و خسراتني. وعرفتي شنو؟ وحق الله البنات ما بغيتش نزرب، كنصاوب واحد الحاجة وكنحط وكنقول لها كي بغيتي بيتك وكيفاش هذا، وهنايا شمتاتني باخذ فيها الحق، عرفتي شمتاتني وضرتني في خاطري واحد الدرجة كبيرة، حيت انا ما درت لها والو. واش فهمتوا شنو نقول لكم؟ ما درت لها حتى شي حاجة، ما جوعتها، ما نعستها في الارض، ما فهمتوا، ما كتمشي تتبي تمشي وقت ما بتمشي كنزيدها واش فهمتي؟ وهي خوراتني وحرام عليها، والله يتحرم عليها، اقسم بالله البنات حرام عليها. وحطت عليا هاد، والله ما نبكي، يا الله مشيت الزمر. حطت عليا تقل فوق كتافي، صباح كنقول نحن عليها من الحبس، نهار كنقول نحفر ونجبد اشنو دات ليا ونجر كلشي الزمر. ما همونيش الماديات اكثر من ما همني انها جات حطت عليا واحد الثقل كبير اللي هو ديال الحبس. لا خسره. فراسكم نقول لكم واحد الحاجة، اقسم. اقسم بالله العلي العظيم كطيح لي في بالي وكنقول merde، علاش درت هكا؟ حيت انا عرفتك كدوز تكرفيس دابا في الحبس، تكرفيس الحبس ديال رمضان ما كاينش بحالو. ما voilà، انا ما اديتهاش، انا ما عمرني اديت شي حد في حياتي نهائيا. داكشي باش ربي ديما كيلاقيني مع حسن، كيحيد لي حسن وكيلاقيني مع حسن، كيحيد ليا حسن وكيلاقيني مع ما حسن وما حسن وما حسن. حتى انا ما كناديش، انا ما غداراش. شوفوا انا قبيحة ولساني طويل و tout ce que tu veux، mais ما OK اختي، حطات عليا تقل على البنات، ما نكذبش عليكم، ما عرفتش واش غادي تفهموا ولا ما غاديش تفهموني، mais حطات عليا تقل كبير. فاش غادي تحكم غنمرض. علاش؟ حيت فاش دابا هي فاش داوها نهاد بات خرجها، ما يمكنش صافي اعترفات، وانا كنقول لهم راه ما يمكنش، راه كاين شي غلط. يعني ما اش غنقول لكم، حطت عليا تقل البنات، ما عرفتش واش غتفهموا. ماشي انا حنينه ولا انا ماشي حماره وماشي مالك تحت الارض، انا ماشي مالك، انا كندير الزلات وكندير حوايج خايبين. حطت عليا تقل انها ب l'histoire ديالي الحبس، حيت انا يا ما سبوني يا ما هددوني يا ما ديما كنمشي في جنب الحيط، tu vois، كنقولوا c'est pas grave، كنقول c'est pas grave. انا متعرضه لهذا الشيء هذا، متعرضه لبزاف الحوايج، فهمتي؟ يعني متعرضه انا لبزاف نتاع الحوايج، ولكن en vrai de vrai كنقول انا ما عمرني ما غادي نجري شي واحد نمشي. دابا je suis dans l'obligation، القانون كيحث عليا انني نمشي ونكمل هادشي، ما فيهش اللعب. ودابا حنايا راه عندنا الجلسة le 24 ان شاء الله افريل، le 24 افريل، وغادي نكون في المحكمة وغادي يوقعوا داكشي اللي غادي يوقع. غادي ربي فضحها في هاد العواشر وشردت والديها وخرجت على زواجها وما غاديش تلقاو واخا نسامح ليها. دابا انا الا سامحت ليها تقدر تحيد لها واحد 3 سنين ولا، parce que هي تكوين عصابة اجراميه نتاع السرقة وخيانة الامانة وبزاف نتاع التهم باش غادي تدوز. وانا نحن نجذب مش من مثلا exactement شريفه الحبيبة ديالي، هادشي شريفه فين تشغلت ساعدي في المحاكم وحق الله. واش انا دروك عاد بغيت نمشي وهاد شديت محاميه ومحامي ولكن انا ماشي هادشي اللي بغيت. ولا هي شبكتيني في هاد الليل حرام عليك كتعطيني نتفرج فيه. ولا اختي رسلت لك مزال ما ترد عليهم، خلاها تربى تكون عبره. واش فهمتوا؟ يعني هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. رجع لي رزقي، ما رجعوش لي رزقي، لا رجعوا لي جوج ديال اللويزات وكيضحكوا عليا. مقدره حبيبتي شريفه الكبيده. اودي باش بيقدي لي انا حبسها، كتبش عليكم. انا ماشي انسانه، انا انسانه تنبغي نرحم. اش بيقدي لي انا حبسها en vrai de vrai؟ ما غاديش نرجع ليا حتى كندويش على الماديات، الماديات انا اللي درتهم. ما غاديش نرجع ليا حتى داك الوقت اللي درت فيك الثقة. tu sais باش الانسان يدير فيك الثقة ويفتح لك دارو ويبكي معاك، وكنت كتجي وكنبكي كنبكي. كنقول لها ديري لي زيت لشعري، وكنقول لها ما تنسيش ليا دوايا، انا راه مريضه. وكنعاود ليها، عاودت لها على بنتي، على l'histoire ديالي، وكتبقى كتضفر لي شعري وكتجلس حدايا الصباح وكتبقى كتدعي معايا. كلشي هادشي عشتو كذوب، كلشي داكشي كان كذوب. هادشي اللي بقى فيا الحال، سكو كذبات عليا، ما تقدرش على هادشي هذا. ماشي الماديات عيشتني في كذبه، بحال شي راجل يعيشك في كذبه. قبل من راس العام وهي معايا غدراتني، واش فهمتوا؟ حفظاتني وغدراتني وتعيط ليا مع 7 تقول لي اختي سكينة الله يسهل عليك. طقت فيها، شمتاتني، ما عرفتش نبكي ولا نضحك. ويلي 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 اش درت ليها، فرعتني. ويلي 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 حرام عليها والله، غدرت ليا الاحاسيس ديالي. بحال شي راجل كتحط عليه الراس وكيغدرك، غرها الشيطان. قالت لهم عندها الفلوس كثير المخره. ويلي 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 كثرت لها كتضحك، غدرتني والله، حرام عليها، ما درت لها والو والله. عمرني نثق بشي وحده انا، ما شهرين ما والو، راه حنا شهر 3 هي جات 5 شهور دابا، وثقت فيها الله غالب، اش غندير؟ ثقت فيها الله غالب، ثقت فيها شهر شهرين، راه كانت كتشفرني هي من زمان. لقينا لي Western Union مع راجلها، خاص باقي الا كنتي كتفرج فيا راجلك راجلها باقي هارب، راه غادي يجيبوك، غادي يجيبوك على المغرب هذا، غادي تخلي ديك الحوينيطه وغادي تجي نشوفوا الفلوس اللي كيوصلوك من عند مرتك وما كتسولش عليهم. غتكون انت داير معاها اليد، وديك صاحبتها اللي دايرة صراحة مؤقت وفرحانه. الحقيقة خصني نعرفها ياك، وديك الساعة تنازل غنعطيه لكم باش انا الناس مرتاحة، والله ما نخليكم تنعسوني باكية. الحقيقة غنعرفها، غنشد عليكم محاميين، والقانون راه ما غاديش يرحمكم، ولكن خصني نعرف بالضبط شنو وقع في داري. عصابة، نتوما عصابة وما هنسكتش ليكم، وديك الساعة غندير لكم التنازل، ولكن انا نعرف اش جيتو ليا بالضبط. فهمتوا؟ اذا كنتو كتفرجوا فيا غنعرف شنو جيتو ليا بالضبط. انت يا صاحبتها اللي كتفرجي فيا وكانت كتجيب لك اللويز وراجلك باع اللويز، غنجيبو الدهيبي اللي شرا اللويز بلا وراق. دابا تشوف الدهيبي اللي شرا الوراق غادي نطالب به يجي، وداك راجلك اللي باع الذهب غادي يجي، وانتي اللي خبيتي المسروق غادي دوزي حتى انتيا. ديك الساعة غادي ندير لكم التنازل، ماشي باش انا نبقى على الوعد ديالي. فهمتوا؟ غادي نعرف بعدا شكون اللي مصيفطكم، حيت انا مشهورة وانا شخصية عامة، وغادي نعرف شكون اللي مصيفطكم هو الاول. الا تصحابكم واش دوزتها ليكم 9 اللويزات اللي دات، خليت تنكمل رمضان وندوز العيد وانتم تبقاو هكا معلقين. انا راه مفوجه، واخا بكيت عليكم وبكيت على غدركم، ولكن انا راني مفوجه. تا ندوز العيد وناكل دجاج محمر، اختي دايرة ليا الكرعين، وتا تحل الكوميساريه بشوية عليها، ويجيو البوليس بشوية عليها، والوكيل بشوية عليها. لا يدوز الوكيل العيد ديالو ونتجمعوا عنده، حيت انا خصني نعرف واش نتوما مصيفطين ولا هادشي مديور منكم، حيت في 4 الشهور تديو هادشي كله. دخلتش ليا لدماغي. الى القضية فيها ان المغرب كله غادي يسيق لكم الخبار. كناش باغيين نوصلوا لهادشي كي كتبات نهاد. الا كانوا مصيفطينكم غادي نعرفوهم، حيت انا مدوزه عامين الحبس. القانون والثغرات القانون حفظتهم، انا ماشي سمعت بيهم، انا دوزتهم. كاين الفرق ما بين سمعتي بالقانون ودوزتي القانون. دازت من قدامي 720 سجينه، 720 حاله، 720 فصل. ولكن هذاك الراجل صاحبتها وصاحبتها اللي خرجوا وعيطوا لي تيقولوا لي ما درنا والو، كلشي عندي مسجل. عندكم تصحابكم غلامور هبيله، غلامور كانت هبيله فاش ركبتوا لها الحبس وصيفطوها بعامين. غلامور ماشي هبيله دابا. وكنتمنى هاد l'histoire هادي ما يكونش فيها شي جار ومجرور اخرين. كنتمنى تكون غير مسالة خدامه طمعات وصافي. ودابا ديت ذهبي للبنكه وديت الزمري وسديت ودرت الكاميرات. غنسامح لهم، ماشي عليهم، غنسامح لهم حيت انا مواعده راسي ما يدخلش شي واحد الحبس بسبابي. صافي كما كان انا بغيت نسامح، لربما ربي يعتقني من اشياء اخرى. mais خصني غير نعرف، انا خصني غير نعرف اشنو كاين، شنو جرى من في داري. بدلت الصور تاع البنات ودرت الكاميرات ودرت كلشي. يا ربي ما تكبرش القضية وكلها حسد وكلها نميمة، وكيهضروا فينا وكيبغضوا فينا وكيحسدونا وما يبيش تزاد عليك حتى شي حاجة. وانا بغيت نجيبها اللي عندها l'agence ديال دوك الفلبينيات تصيفطها ليا، بنخلص عليها الاموال الطائلة ونجيبها من تم. ما كتعرف حتى واحد، كتعرف كمارتي مطار، كمارتي المطار، صافي. هادي كتعرف بزاف، هادي كانت كتعرف بزاف. علم الله شكلتني. وانا ربي ورضات الوالدين ودعواتكم معايا. واش فراسكم شحال من appel انا كتجيني تدعيو معايا غير هكا، كتعيطوا لي وكدعيو معايا. عرفتي راه انا سعداتي بكم، راه انا نقول لكم راه انا بيني وبينكم عمر 10 سنين ديال اللايفات، ماشي نهار ماشي جوج، ماشي انا بيني وبينكم عمر، بيني وبينكم حنا راه عائلة. راه باقي تحضروني نتزوج ونجي الاولاد ولا خلاني ندير لكم اللايفات ونربي ولادي ونكبر وغتبقاو معايا ان شاء الله باذن الله. حنا راه دوزنا، حنا عائلة. راه عرفتي شحال كيصيفطوا لي وشحال كيعيطوا لي وشحال راه دروكا من ورا ال live غتسمعي توت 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 توت. انا كيعجبني ندعي معاك يا فوزيه الحبيبة. لا اختي نجيبها فيليبينيا ولا نجيبها سريلانكيه، ما كتعرف حد، ما بغيت تقولي غتجي تجيب مطيشه. انا الخدامة دايرة لها خدام. كي اشرحي لنا كيفاش عرفتها. تشفرتي دي خدامتك هي الاولى كوميساريه تنطقوها. راه كاينه فرقه خاصة غير بالاستنطاق، قاريين هاد الشيء هذا، كيجبدوا الشفار. عندكم صحابكم بوليس حمير، بوليس ماشي مكلخين، بوليس قاريين عندنا، وتحياتي ليهم، تحياتي ليهم. عندكم الشرطة المغربية اقوى شرطه في العالم، وبرافو. وكنرفع لكم القبعة ديالي، والتحيه للسي الحموشي، التحياتي السي الحموشي l'équipe اللي حاط المبرد ال rasoir ارا برا الشيشان. وبلاتي نقول لكم باقي كنتسناهم يجبدوا لي الشفار اللي شفرني من المحل، وباقي تنتسناهم يجبدوا الشفار اللي شفرني هاد من باب المحل. هادو راه بيتجبدوا حتى هما، حتى هادشي كلشي نتوما مالي الخير من نهار الاول في رمضان حتى الاخر رمضان نتوما شفتوا. وقعت لك السيدة الشفاره، الشفار في وسط المحل دا التليفون ديال الخدمة كله، يعني الكليانات نتاوعنا كلشي مشاو في التليفون ديال الخدمة. نهاية التشفرات وطيحه الشفار في الارض، الله يعطيه مصيبة. البوليس ديالنا رجال، البوليس ديالنا من صغيرهم حتى لكبيرهم رجال. شوفي طق طق داكشي نتاع الو ماما ما كاين والو، طق بربلق قرات، مشى قرات. هاد العام التابعة ماشي قرات، ماشي قرات وقرقرات. واش فهمتي؟ ونياد وتقدر هي اللي مصيفطه لها داك الشفار exactement. باقي دابا باقي داكشي درك، هادشي سلسلة طويلة ما بين شفارة نهاد وشفاره المحل، وهي خصنا نعرفو حيت كتعرفي لينا كلشي، خصنا نعرفو. تقدر هي تكون مصيفطه لنهاد، حيت تجي ما تتشوف ديك السلسلة ديال نهاد. شكون اللي جابها ليا؟ جابت عليا واحد السمساره مع سكينة، مش حتقدر تغمض عينيك ابدا. نيت كتمكني على نتفليكس. Bon les glamours، انا بغيت نمشي باش نهضر مع حب قلبي كيتسناني. الخراز صافي، والله الا الخراز هذا. Je te ressens triste, je suis très triste. Je suis triste البنات والله. رمضان عامر اكشن ريم، والله ما كذبتي. نوض غسل هاد اليدين خين زين بهداك الدجاج اللي كليت تاع الكوري، تشم فيا ريحه الهنود. لولا حبيبه ديالي والله. اندونيسيا تحسن، انا نشوف سد لي اختي داري اندونيسيا لازم ماريا الرون. كنعيط لاختي كتجي تجمع ليا صافي، بغيت ناكل غادي نعيط لاختي نقول لها صاوب لي الكوكوط الفلانية. اختي بدات تطلب في الكوزينة تقول واش عندها القرع. اكشن مغفرة الذنوب اختي امين. Agence صيفطوا عليا البنات في الخاصة، البنات صيفطوا لي شي agence تجيب هذوك الخدامات نتاع اللي برا، تجيب هذا كتجيبهم حتى هما من هنايا كتوريهم انا طيب ليا الاتاي لازم، انا ما بغيت الاتاي ديال الماء وتحط فيهم منه ال sachet. انا كما كنت كنبي دوك الافريقيات على قبل اتاي ومسمنه، مسمنه نشريها من الزنقة، نهار كامل كناكل في الزناقي. انا ان شاء الله ربي باقي غادي يرزقني وغادي ندير chef cuisinier، باقي غادي تشوفوا معايا الخير والخميره. عقلوا فين قلتها لكم. La fête marocaine ما نجيب حد. لا بربي ما عندهاش فيليبينيه. دابا نعيط لها نسولها. J'ai 3 enfants, je suis sans bonne depuis 6 mois. تعرفي على حتى انا بزاف، انا ما نقدرش البنات. N'oubliez pas بلي انا كباليزه كتصوب، باليزه كتحل، البالز ديال السيمانة الجاية راه خصهم يوجدوا بالز ديال واحد البلاد بغيت نمشي لها خصهم يوجدوا. ما يمكنش، je ne peux pas vivre بلاش. ولكن دابا هاد الساعة actuellement كاره. انا ظريفة معاهم، ماشي ظريفة اختي، انا كبرت بيهم تما عندي 13 عام كبرت بيهم. C'est pas ماشي كنقول انا ماشي خدامه، يعني ديك عايشه معايا تناكل ensemble، كتاكل معايا في الطبلة. جده امها الكلب كانت قالت لك اللي قبل مني كانت تنعسها في الكوزينة، اييه كمارتاني ديال تنعس في الكوزينة، كانت قالت لك تبقى جالسة فوق الكرسي تتاكل، وانا كنت نقول لها ايوا ودي. لا لا، دابا صافي، داك اللي بتجي بغيت نديها ال commissariat هي الاول تسني تعهد. يصيفطوا لي دوك نتوع الفلبين ونصيفطها ونحطها لكم. ما بداش انا تهضر، ما تجيش وحده تقول لي how are you madam، good morning، how are you my dear، your boyfriend is here، your friend is here. غادي نخلي live مسجل، غادي نخليكم دروك نقول لكم تصبحون على خير وخيرات. بغيت نوض ندير حنينه لشعري، وبغيت ندير الزويته لشعري، ونحيد هاد اللبسه، ونغسل يديا، ونهضر مع مسيو ديالي، ونرقد. انا احبكم في الله. لا صراحة انت جيت طيبة مع مساعدات واختي، انا ما يمكنش هادشي. اويلي توحشتك الحبيبة خميس. لا ما نتقلقش، انا ما نقدرش نكون مرا شريرة، واخا نجيب اللي بغيت نجيب، انا هكا دايرة. هادشي اللي كاين، انا نبقى نتخور حياتي كلها وربي كينجيني من التخاور. هادشي اللي كاين، انا كنتخور كنقول بصحتي التخويره صافي، هادشي اللي كاين. Bonne nuit les glamours. عليكم بيزوات، حتى الغدا ندير لكم live بالليل صافي. وجدوا الحلاوي وداكشي لرجالكم، شديتوا الملحة والطعام وداك التخربيق. قولوا لي شنو شرا لكم عجيب هذا ويجي، شنو شراو لكم رجالكم، حيت انا ما شرا ليا والو. شنو شراو لكم رجالكم؟ شريت حق الملح، انا ما طيبتش ليه باش يشري ليا، نتوما اللي طيبتوا ليهم. حتى انا احبكم. وحق الملحة والبزار وداك الشيء شريوه لكم، شديتو حتى نتوما البزار بحالي. ايوا بصحتكم التخويره والو. ايوا صافي، اذا ماشي بوحدي، كنت بغيت نشعل معاه الساعة c'est pas grave والو. ايوا صافي، وا حاسقين رجال هاد الايام تنصبروا معاهم. شراو لينا البق، واخا يكون بغا يشري ليا دروك تجي يشوف هاد الشيء يقول لي تحت ما شرا تحت سير تجلسي، ما شرا والو غير دابزنا. اشترى ليا الماء من الحمام هو اللي قال لي ما عندناش، ما عندهمش في بلادهم. والله الا فرعك حتى انتيا جي stationner حدايا. شراو لينا الكوزينة. انا ماشي مزوجه، انا ماشي مزوجه، ما شرا لي حد. ايوا صافي انت بحالي، انت stationner حدايا. المغاربة ما يعرفوا لا ملح ولا سكر. لا لا، انا كنكذب عليكم. لا علاش تقولي هادشي؟ ما تهضريش على المغاربة وانا engagée عندك، ما تهضريش ليا على شي مغاربة وانا engagée. انا فاش كنكون en couple كيخصكم كلكم تكونوا en couple. فاش كنكون célibataire كحرمت عليكم العيشة كلكم célibataire. اي الا كنت انا كنحب دبروا نتوما على الحب، الا تفرقت انا على الحب حتى نتوما تفرقوا على الحب. يا كلنا نحبو يا كلنا نجلسوا لولو الحبيبة. ah oui، يا كلنا يضربنا الزلط يا كلنا يضربنا الهلط. حنا نعيدو الاثنين ولا السبت ولا الحد، المهم على الملحله هادشي اللي كاين. اي يمكن ما نكذبش عليكم، حيت انا فاش كنكون célibataire كان نزين لكم الحياة ديال ال célibataire. دابا جلسوا والصيف هذا، وبنادم اللي يدوز الصيف مع حبيبو ماشي بحال يدوزو بوحدو، والايام زينة مع en couple، والحياة زوينة en couple، والحب وداكشي الزوين. غير نصبح rupture ونصبح نقول لكم اش بغيتو، بركابي بركابي ما فيه ما يدار، عيشوا الحياة. ما كنرجعش بنادم، ما تبقاوش تكتبوا لي شي واحد، ما كنرجعش انا. مرا ما كترجعش، انا مرا ما واش نقول لكم كتب لكم شنويه، انا مرا ما كترجعش. نتوما مسطين. انا مرا ما كترجعش، الجديد ثم الجديد. البدايات زوينين. ايوا قبل ما يوصلوا للنهاية خلونا بعدا نعيشوا البدايات. تعطيكم الشامية، يعطيكم صعبة سخانه، خليونا نعيشوا البدايات باش نشوفوا الوسط بعدا، نشوفوا البدايات ونشوفوا الوسط. وغنشوفوا النهايات. نتوما حكمتوا عليا بالنهايات. لا صفر اختي، خمسة والخمامس عليا والملحة في الكمامس. ولا تبقيوش تكتبوا لي شي كماره ديال شي واحد. انا مراة ما كترجعش، اللي مشى ما جا. امراة لا تبالي، الصباط البالي ما كنلبسوش، ما كنرجعش. عباد الله، الكرامة ديالي ما كترجعش، كرامتي ديالي كتبقى السماء السبع. لا تبقيوش تكتبوا لي شي واحد. نتوما عندكم الرجيع والبجيغ. انا ما سميتيش دابا نقول لكم سميت الاخرين غادي رجعنا وحبينا لا لا، c'est fini، c'est fini يا ويلي. سميتها غلامور next، ما سميتهاش غلامور كتسنى ال ex، سميتها غلامور next ماشي ال ex. كاينش. انتي خصكي تكوني بحال غلامور، تتعطي الورقة زوينة، كتشرق كتقطع ولكن الا حرقتيها ما كتلقاش باقي متجمع فيها. نرجعو. علاش بغيت نرجع؟ كاينين شي رجال. علاش بغيت نرجع؟ علاش؟ عطيوني سبب واحد علاش بغيت نرجع. ما كاينش. اللي ما كيصلحش داك الوقت ما غيعمرو يصلح حتى شي وقت. OK، سميتها غلامور next ماشي غلامور ال ex. OK، نتوما باقيين عاقلين، واه كاينه اخرين صافي. تعلمتوا شوية الدرس، ماشي حتى انا فاهمه، حتى ما خصها تكون هكا. سميتها غلامور اش next ماشي غلامور ex. صافي، حتى انا كنحبكم.